ركز معايا عشان الموضوع بقى مستفز بامانه ربنا. شوف، لو انت ما شفتش الفيديو بتاع شتيمه جمهور الاهلي اللي انا بنتمي ليه لشيكابالا من شويه، اكيد هتشوفه هينكشر. يعني انا حد من الناس المحترمه اللي عندي على البيج عمل لي منشن، راجل زملكاوي مؤدب، على الفيديو وقال لي اتفرج طب هو شيكابالا دلوقتي عمل ايه او ايه اللي حصل. فانا هنا بخاطب القله اللي كانت حاضره النهارده ماتش الاهلي وفاركو، والقله اللي شبههم من الناحيه الثانيه في جمهور الزمالك، الناس اللي هي بتطلع ترفع ايه كلاب ويقول لك مؤمن زكريا كلاب ويقول لك شيكابالا. هو انت يا ابني انا عايز افهمك على حاجه حلوه، تكون فاكر اولا اللي بيكلمك شيخ، كلنا مذنبين وكلنا بنشتم وكلنا مقصرين، بس هل انت وانت نازل من بيتك اهلك فهموك ان احنا في شهر ابريل ميلاديا واكتوبر هجريا او محرم او شعبان مثلا، مع ان كل الشهور حتى لو السباب عامه بنتحاسب عليه كلنا مذنبين، لكن ده احنا في رمضان وفي اخر 10 ايام، اخر 7 ايام وليالي وتريه وحاجه ما يعلم بالله ربنا. شتيمه ملهاش 30 لازمه هتضرك انت بس. ما هو انا ليه بكلمك؟ عشان ما ليش واحد يقول لي ايه انت ما بتشوفش شيكابالا بيعمل ايه، انت ناس اللي عمله زمان مش ناس وشفته. مفيش اهلاوي في الدنيا بيحب شيكابالا وانا من ضمنهم من الاخر، لان انا حضرت ماتشات في الاستاد طول عمري بتفرج في الاستاد، وكان بيجي يسخن عند الثالثه شمال وينزل يعمل اطالات ويعمل كده، كل الكلام ده انا عارفه. بس الاجواء هاديه بقى لها فتره والدنيا هاديه وخلاص. وامبارح الزمالك كان بيلعب، ما صدرش من جمهور الزمالك مثلا حاجه تجاهنا، او شيكابالا طلع الفتره اللي فاتت بتصريح، ومش عايز الاقي واحد يقول لي انت عملت له فيديو قبل كده بتدعمه، كنت طلعت اشاعه من عند الله ما حفظنا كانسر. فانا ممكن ادعم اعدائي في موقف زي كده، ده شيء طبيعي. المرض والموت ما فيهوش شماته، زي ما شيكابالا طلع ساعه احداث بورسعيد اتبرع بمبلغ كبير وطلع على قناه الاهلي، الموت والامراض ما فيهمش اي شماته يعني. لكن انا عايز افهمك على حاجه حلوه، انت بتضر نفسك وناديك. يعني انت شايف ماتش الهلال السوداني خدنا 50,000 ودخل الساعه الكامله في الاخر الحمد لله. عندك ماتش خلال 8 9 ايام 10 ايام بالكتير، اقل من كده كمان هنلاعب الرجاء في ماتش مصيري، محتاجين جمهور بعدد كبير. اللي انت بتعمله النهارده دوت ممكن تلاقي الامن بيقول للنادي بتاعك لا مش هديك الساعه الكامله زي ما انت عايز، مش هديك 50، هديك 5 10 20 بس، واحنا كل فرد هيخش الاستاد ده في يوم زي كده احنا في احتياج ليه. من الاخر احنا عارفين الفرقه فنيا مش احسن حاجه، لكن الجمهور عامل اساسي لاي مكسب ليك الفتره اللي جايه. فانت عايز تعمل ايه؟ طلع تسب شيكابالا وتلعن امه زي ما سمعنا الاغنيه. بص انا هوريك الصوره، شوف هم قله شويه اهو زي ما انت شايف في الصوره كده، ناس قليله، بس امانه ربنا من امن العقاب اساء الادب. من الاخر اصل انا مش عايز اغرم النادي عندي واقول لك الاهلي يتوقع عليه غرامه، لان الناس دي ما عندهاش دم. لازم يكون في اكشن يتاخد مع العيال ديت، ما دام في فان اي دي وبتاع. اي جمهور الاهلي يخش يسب الناس اللي بتسب القله دي، سهل النهارده تطلع الفان اي دي بتاعهم ويتعاقبوا 5 6 ماتشات بقى، ما يدخلوش الاستاد لفتره معينه، بعد كده العقوبه تبقى اكبر لا ان شاء الله توصل للحبس، ما دام الناس مش عايزه تتربى من الاخر. وفي جمهور الزمالك نفس الكلام، هيطلع يشتم الاهلي ويشتم مش عارف مين ويقول مين واللي خلفه مين. الناس دي لازم تتعاقب، لان بامانه ربنا انت بتضر يا ابني ناديك قبل ما بتضر نفسك، قبل ما بتشيل ذنوب قدام ربنا في شهر مفترج زي ده. هتستفاد ايه لما يتقال للاهلي لا مفيش دخول للجماهير باعداد كبيره الماتش اللي جاي؟ هتستفاد ايه؟ فرحان انت شتمت شيكابالا بقت بطوله؟ ما خلاص يا ابني الاجواء هاديه يا ابني ولا فتره، ما يغور هو في 60 سلامه وانت غور في 60 سلامه والدنيا ما فيهاش اي مشاكل. انا بامانه ربنا مش عايز اطول عليك في الفيديو، بس الفيديو لما انا شفته استفزني، لان فعليا لا شيكابالا عمل حاجه الفتره اللي فاتت ولا احنا عملنا حاجه ولا جمهور الزمالك عمل حاجه، الناس كلها في حالها يعني. حتى لو في سباب بيحصل مع فرق خارج مصر زي ما حصل، فاهمني، من غير ما نوضح يعني. انت النهارده بتسب ليه؟ ايه المشكله في دي؟ فانا مش هكدب عليك، لو انت واحد مش من الناس ديت، في عقليه كده في جمهور الاهلي وعقليه في جمهور الزمالك، واي جمهور ما شافتش ربايه يا معلم. ده تعرف شهر مفترج من ايام مفترجه ما تعرفش حاجه. ما انت عندك ناس في جمهور الزمالك زي ما قلت لك رفعوا كلب قال لك مؤمن زكريا، والناحيه الثانيه ناس راحت المقابر استغفر الله العظيم يقولوا شيكابالا ويعملوا حاجات مش طبيعيه، واللي بيكلمك ده انسان مذنب زيك وخطاء وبيشتم زيك، بس في مواقف ما فيهاش هزار. فانا اتمنى من الناس عندنا المسؤولين لازم يكون بصراحه ربنا في عقوبه على اي حد يتجاوز، ويا ريت الناس اللي تروح لو في ناس عاقله وسط شويه القله دول يسكتوهم. لا يا ابني عيب، لا يا ابني ملوش لازمه، لا عشان خاطر نادينا احنا ما يتعاقبش ويتغرم واحنا نتحرم ونتمنع من دخول المدرجات. بامانه ربنا حاجه مستفزه جدا. ما علينا يا سيدي، انا مش حابب اطول اكتر من كده، لحد كده كفايه عشان الموضوع فعلا مستفز ومقريف جدا. اشوفك في فيديو جديد، يلا معلم، سلام.